هو ايه اللي فوق راسي ده؟ اختيارات المملكات تبقى تبع الجن او الاشباح او تنانين، واضعف حاجه فينا الانسان، ولازم تختار في 24 ساعه اما هيقضي عليك. بابا هو انا لازم انقي ايه؟ احسن حاجه في الاختيارات يا عمر الجن عشان تبقى الملك، وخلي بالك لو عدى 24 ساعه هيتقضي طب عليك. افرض ما طلعتش الملك؟ هتواجه قدرك بقى يا عمر. يا دكتور مش معقول، اكيد ده في حاجه غلط، مستحيل انا اختار من ده كله. لا يا عمر هتختار، ولو ما اخترتش هتتباد. انا لو مكانك هنقي تنين هو الصراحه. انت عايزني بقى ابقى بديل وابقى بالشغلانه الزرقاء دي؟ يا عم انا ما بحبش اصلا انا اطلع نار من بقي. خليك ما تحبش وكله ياكلك. انا باخد رايي من بس. ايه ده انت مجنون يا ابني؟ انت بتخبطني كده ليه؟ طبعا مجنون، شويه وهتبقى انسان واكلك براحتي. تاكلني؟ هنشوف. دول انس جداد معاكوا هنا، حاول تاخد على زمايلك يا عمر عشان ياكلهم معاك. كلها شويه يخلص منكم كلكم يبقى مالك بتاعكم. الجن الملك ايوه عايز عملت ايه؟ عايز يشوفك هتطلع ايه عشان لو كده تبقى اللوجه بتاعته النهارده. خلاص ماشي انا هروح له. خلاص انا لازم اختار ابقى جن عشان ما ياكلنيش.